كان يا مكان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان. كان العمى يتخطى الحيطان، وكان الشيخ يقطع الودان، وكانت الريشة تقهر الميزان، والعرسة كانت تغدي القبيلة وتزيد الجيران. كان حتى كان، وفي قبيلة بعيدة ما توصلها إلا ما عندك حيلة. كانت طريقها طويلة، المونة تسالي وهي ما تسالي. والعجيب في الأمر هاد القبيلة أن كل مرة تبدل طريقها، اللي جابتك اليوم ما ترجعك غدا. وهاد الشي كله بسبب واحد السحارة كانت سميتها عقيصة. كانت مالكة البلاد والعباد، وكان سحرها ما يفلت منه غير الشداد. وكانت في القبيلة واحد المرأة طيبة الجواد، تعطي بيديها ولسانها. وكان عندها واحد الجنان خيرات القبيلة كلها منه، تعطي المساكين وتجود على اليتيم. هادشي علاش الناس كان كيسميوها الصالحة. وهاد الصالحة كانت العدو الكبير ديال عقيصة، حتى السحر ما خلاتو وما جرباتوش فيها باش تفك منها وتهلك أرضها. لكن الله كان حافظها وحافظ جنانها. ومرات الأيام والحسد والحقد في قلب عقيصة شاعل بحال النار تاكل الخضر واليابس. واللي زاد في نارها اكتر هو ان الصالحة ولدات واحد التوام تيطيروا العقل بالزين. ايوا هادشي ما عليه صبر، حيت عقيصة مرضات بالعقر، لكن الصالحة حافظها مولاها وحافظ ولادها. عقيصة جمعات الشياطين ديالها في واحد الليلة كحلة زحلة، وقالت ليهم الليلة يصبح الجنان رماد باش ما تلقى البهيمة ما تاكل ولا العباد. بغيت نشوف الصالحة مدلولة، لا دار لا منى لا ولاد. ايوا سمعوا شياطنها الكلام وقرروا يطبقوا الحكام. لكن شي شوية رجعوا الشياطين حزنانين مدلونين. ايوا سولاتهم عقيصة كالعادة، ايوا دمرتوا المكان والرماد وصل للجيران. جاوبوها كبير الشيطانين، ألا لا عقيصة، الله حافظ الصالحة والجنان ما لقينا طريق. جنانها محروس ما تدخليه لا بهدية ولا بفلوس. رجعت عقيصة لفراشها، خرجت الشياطين وجلست تتفكر بالمكيدة اللي غدير ليها. حيت دابا الصالحة ولات شوكة في حلقها وعافية ما بين لحمها وعرقها، والنار ما يطفيها غير الماء. ضحكات عقيصة وقالت ها صافي لقيتها، غدا الصالحة تفطري بالدموع وتعشي بالندامة. صباح الصباح وديك صاح، وفاقت الصالحة تفطر وليداتها، لكن مسكينة ما لقات غير الفراش. مسات الفراش ولقاتو بارد، وعرفت ان صاحب الفعلة دارها بالليل. غوتات الصالحة وبكات، وعلى ولادها قلبت الدار والجنان، ولا اثار بان، لا اللي لابس ولا اللي حفيان. واللي سولاتو ما يعطيها اخبار. عرفت الصالحة مولات الفعلة هادو غير عايل عقيصة. ايوا تجمعوا اهل القبيلة ناويين الباس. ايوا عقيصة طغات وما بقى كفاها ادا العباد، وولات زاد تخطيف الولاد. هجموا على دار عقيصة وخلصوا القبيلة من مصايبها. ايوا غير هرسوا الباب وما لقاو غير الضباب. الريح كتصفر، هربات عقيصة من بعد ما خطفات الولاد، وحتى واحد ما عرف ليها طريق. الصالحة مسكينة ما لقات ليها جهد، هزت يديها للسما ودعات دعوة ما يردها بواب. حيت كما كتعرفوا دعوة المظلوم ما بينها وبين الله حجاب. عاقصة ملي خطفات الولاد خوات القبيلة وشدات طريق طويلة اللي ما ليها عنوان، وبعد 3 أيام من المسير وصلت القبيلة الحواتة. وهاد القبيلة كانت عند الواد عايشين غير على الصيد، والواد ديما عليهم جواد. وملي وصلت عاقصة دقات الخيمة الأولى في القبيلة ونوات تبات الليلة، وإلا عجبها المكان تخلي الإقامة طويلة. داز 3 أيام وعاقصة في القبيلة لا هي ضيفة ولا يدخل عليها ضيف. والناس في القبيلة شافوا بلي الحوت من بعد الصيد دغيا تيعطي ريحته، وإلا ما تكال في نهارو ما تنفع معاه لا ملحة لا قديد. تجمعوا كبار وعيال القبيلة باش يعالجوا القضية ويشوفوا لا فيها شي حيلة. سولهم كبير العيان
ومن امتى هاد الحالة في القبيلة؟ جاوبو كبير الصيادة: اسيدي هادي 3 أيام الواد بخل علينا بحوتو، واللي صيدناه في نهارو تتعطي ريحتو. تكلم واحد الصياد وقال: هادي 3 أيام اسيدي دقات واحد المرا خيمتها قدام باب داري، لا هي ضيفة ولا يدخل عندها ضيف، إلا شفتيها ما تسرب شوفتها، وإلا سمعتيها ما يعجبك حديثها. وقاف كبير القبيلة وقال: هاديك ضيف النحس، ضيف منبود من السلايف والجدود، الليلة ماليها مباتة في قبيلتي، عطيوها مونت الطريق وخرجوها، هاديك ما تصلح لا صديق ولا رفيق. وفعلا جاو الصيادة جمعوا العقيصة الخيمة وعطاوها مونت الطريق وخرجوها، ونقاو القبيلة من شرها ونحسها. وهكذا شدات عقيصة الطريق مرة أخرى تقلب على قبيلة باقي ما جرباتش تذوق مكايدها. بعد نهار من المسير وصلت لقبيلة الحطابة، وقبيلة الحطابة جات وسط الغابة مضلة على الشمس وموقراها الضبابة. إيوا سيادي، وصلت عقيصة السحارة ودقات خيمتها وسط القبيلة وقررت تبات الليلة، وإلا عجبها الحال تخلي المدة طويلة. الناس في القبيلة كل صباح كيخرجوا للغابة يحطبوا ويحشوا، وإلا رجعوا كيشويوا وينشوا. الخير موجود، البهايم لاقيه ما تاكل، والغابة تجود بالحطب والعود. إيوا فات 3 أيام لاحظوا الناس أن الحشيش اللي كيحشوا الحطابة للبهايم كيبس في الطريق قبل ما يوصل للقبيلة، وهكذا قل فيها الحليب واللحم. إيوا قرروا الحطابة يتجمعوا في بيت كبير القبيلة يشوفوا القضية شي تخريجة ولا حيلة. إيوا سولهم كبير القبيلة: إيوا منين انت هاد الحالة في القبيلة؟ وجاوبوا كبير الحطابة: أسيدي هادي 3 أيام كنا كنجيبوا حطب شهر وكنحشوا البهايم، واللي حشينا 3 أيام كيبقى خضر تاكل منه الغنم والجمال والبقر. أما دابا الحشيش كيبس في الطريق والحطب يابس كلات والشمس. ناض واحد الحطاب وقال: أسيدي كبير القبيلة، هادي 3 أيام جات واحد المرأة ودقات خيمتها قدام بابي، إلا شفتيها نهار كيفوت كحل، وإلا دوات معاك بحال النار تحرق وتقتل. وقف كبير القبيلة وقال: هاديك وجه النحس ما تباتش الليلة في القبيلة، هي جات بعارها وحنا نتكواو بنارها. إيوا اجتمعوا رجال القبيلة وريبوا العقيصة المنحوسة خيمتها، عطاوها مونت الطريق وخلاوها وسط الغابة فريسة. وقفات عقيصة وسط الغابة وقالت: اش من طريق نشد دابا؟ وشدات طريقها لعل وعسى تفوت الغابة قبل ما يشدوها العساسة. وبعد يوم من المسير شفت باللي هي على أبواب قبيلة جديدة، ومن سماها الصافية باينة قبيلة سعيدة. كانت هذه قبيلة القاضي بمفتاح. القاضي اللي لجأ ليه ما يظلم، الغني عنده بحال الفقير والكبير عنده بحال الصغير. وكان القاضي بمفتاح ما يخفى عليه سحر السحارة ولا سلعة العطارة، كان عنده جماعته من السحارة ولكن ما يخدموا ليه غير للخير وماشي للأذية. وصلت عقيصة للقبيلة ودقات خيمتها كالعادة، وفي هذه القبيلة كاين الفلاح والخضار والتاجر والجزار، والقبيلة حتى لهذاك النهار عايشة في سلام وهناء. ومرات 3 أيام وشافوا الناس باللي كثرت الخصومة بيناتهم، الغني ياكل رزق الفقير والكبير يحقر على الصغير، والقاضي بمفتاح عمر دارو ما عمرات بالشكاوي حتى لدابا ولا الصف قدام بابو، وعمر الخصومة ما كانت في المال والعرض. دق بابو كبير التجار وكبير الخضارة، دخلهم القاضي بمفتاح لدارو وقال: اش واقع بين الخضارة والتجارة؟ كنعرفهم خوت لا غدارة ولا شفارة. خدا كبير التجار الإذن بالكلام وقال: اسمعني يا سيدي بمفتاح، هذه 3 أيام جمعنا المونة من الحطابة والجزارة وعطينا الفلوس للخضارة. الحطابة والجزارة وفاو بالوعد وبقاو الخضارة، وحنا سيدي بمفتاح موجدين الجمال والقافلة غادي تمشي مع السروية. ملي سال كبير التجار كلامو القاضي بمفتاح ما قال حكامو
وقال كبير الخضارة: اش كتقول سيدي كبير الخضارة فهاد الكلام؟ وقف كبير الخضارة وقال: اسيدي بومفتاح، حنا ما نكرنا كبير التجارة، الفلوس شديناهم والخضرة جمعناها، لكن صباح اليوم ما لقيناها، واش تسرقات واش تحرقات، حتى واحد ما لقى ليها الاثار. ايوا هنا حال القاضي بومفتاح وقال: رجعوا عندي في الصباح ونقول لكم شكون اللي عليه اللومه في هذه الخصومه. غيخرج كبير التجار وكبير الخضاره ودخل كبير الجزاره وكبير الفلاحه طالبين حكام سيدي بومفتاح. وقف كبير الجزاره قدام القاضي وقال: اسيدي بومفتاح، كبير الفلاحه شد لي بهايمي في ارضو ما بغى يطلقها وكيقول يا يذبحها يا يشنقها. قال القاضي بومفتاح: اش قولك في هذا الكلام اكبير الفلاحه، واش كاذب ولا قال الصراحه؟ جاوبوا كبير الفلاحه: نعم سيدي بومفتاح، صادق، ولكن بهايمو تسلطوا على ارضي، كلاو الزرع وهلكوا الارض والمصاريف، ايوا كيف نعوض خسايري امولاي القاضي؟ وقف القاضي بومفتاح وقال: الصباح رجعوا عندي نوريكم الظالم من المظلوم. ايوا جلس القاضي كيفكر مع صحابو: اش هادشي تسلط على القبيله عمرها ما تشكات، وهذه 3 ايام ولا الظلم قاعده. قال لي صاحبو: الا سمحتي لي يا سيد القاضي، هذه 3 ايام جات واحد العجوزه غريبه على القبيله، ما ترتاح لشوفتها، ما يعجبك كلامها، ومعاها 2 صبيه صغار ما باينينش من توبها، ياك ما جابت معاها النحس والبغيضه للقبيله سياتي ديال بومفتاح. جاوبوا القاضي بومفتاح: نتوما كتعرفوني ما نبغي الظلم، جيبوها نسمع حكايتها، الا كانت ضيفه نكرموها، ولا جايبه البلا للقبيله نجازيوها على نيتها. ايوا شويه جاو الرجال وجابوها معاهم بومفتاح. ايوا غير وقفات قدامو وتنملوا ليه قدامو وحس بلي هاد العجوزه في حكايتها بليا. سولها بومفتاح: شكون انتي واش جابك لقبيلتنا؟ خافت عاقصه من كلامو، لكن الداهيه عارفه كي ترد حكامو. جاوباتو وقالت: انا ضيفه طالبه ضيف الله، سمعت بحكمتك وشاهمتك وجيت نتغطى بحمايتك، جيت من قبيله بعيده دازت عليها ايام شديده، زارها القحط وطول الزياره ما خلى فيها لا عود نابت لا نواره. ايوا سيدي بومفتاح، هزيت وليداتي وخويت القبيله وقصدت قبيلتك، الا قبلتو عليا هذا منايا، وإلا ما قبلتو نعاود رجايا. ملي شاف القاضي بومفتاح الوليدات كي منورين وجه عاقصه كي مظلم، سولها: انا شاك في امرك، ولادك منورين وانتي كحلا زحله، وولادك باقيين ديال الرضاعه، وانتي العكاز ما تفرطي فيه، هادو ماشي ولادك. جاوباتو عاقصه: هما ولادي يا سيدي، واش كتشك في قدرة الله؟ جاوبها القاضي بومفتاح وقال: حاشا نشك في قدرة الله، انا غادي نرسل الزرزور يجيب خبارك، الا كنتي صادقه نقادو لك المقام، وإلا كنتي كاذبه نرميوك لجهنم. القاضي بومفتاح كان عنده واحد الطير سميتو الزرزور، كان يجيب ليه الخبار بحال سيدنا سليمان، وهكذا كيعرف الصادق والكاذب والمغلوب والغالب. حبس عنده عاقصه وخلى عنده الولاد وتسنى الطير يجيب الخبار. مع الفجر رجع الطير وجاب خبار عاقصه بلا زياده ولا نقصان، عرف حكايه الولاد وحكايه الجنان وحكايه قبيله الصياده والحطابه، وعرف سباب الخصومه اللي زارت قبيلته اللي كان يضرب بها المثل. صباح الصباح وجاب معاه الصفا، التجار والفلاحه والخضاره والجزاره تصافاو وما بقات بيناتهم خصومه. خرج بومفتاح عاقصه وجمع السحاره ديالو وقال: عرفنا حكايتك عاقصه ودقنا ايديتك، ودابا دارت عليك النوبه، كيف ما اديتي تاداي. غير سمعاتو عاقصه وتبدل لونها وصوتها وحاولت تسحرهم بعينيها وعصاها، لكن سحارات القاضي بومفتاح كانوا قادرين يقهروها بكلامهم وربطوها بسهامهم
وهكذا قال ليها القاضي بومفتاح: غادي يمسخوك السحاره ديالي، ايوا اختاري يا جرانه يا جراده يا دبانه. عرفات عاقصه بلي هذه الاخره ليها، وحتى شي سحر ما غادي يصدق ليها. الجران صداعو ماي ادي، والدبان يقهروه له سادي، اما الجراد كيهلك الشجر والجرادي. انا نختار الجراد سيدي بومفتاح. ايوا فرمشت عين ولات عاقصه جراده، وطارت من الشرجم وما عرفوها فين غاده. المهم مشى الباس والظلام اللي بان في ناس القبيله، ورجعت الصفا والنورها. اما الجراده عاقصه في شرها ما بغى يسالي، مشات اسيا ديال الصحراء وجمعات صرب ديال الجراد ونوات الغدر باهل البلاد، وقصدات القبيله باش تهلك جنان الصالحه. بعد ايام رجع القاضي بومفتاح لولاد لمهم الصالحه، ورجعت فيها الروح بعد ما كانت على ولادها غير تبكي وتنوح. في الصباح التالي صبحات القبيله على سحابه كحله قاصداهم. هذاك صرب الجراد قاصد جنان الصالحه، جاي يهلك الشجر ويخلي الحجر. لكن كيف ما كان الله حافظ جنان الصالحه ورد ليها ولادها، هو قادر يكفيها شر عاقصات الجراده وصربها. دخل الصرب للجنان لكن ما قدر ياكل حتى ورقه من الشجر. اللي داق شي شجره يلقاها مالحه، مع ان الشجر كله غير عنب وتفاح وليمون ورمان كله حلاوه. ايوا تقلبات الايه، خرجوا ناس القبيله رجال ونساء ودراري يصيدوا الجراد اللي حصل في جنان الصالحه. ايوا ناس القبيله تزردوا 3 الايام، حد الجراد هذيك الايام ما كان فيه دواء، كان الغني ياكلو والفقير، حيت كان بحال الغنم سارح في الشجر والزرع. ايوا تجمعوا شي وليدات يشويو الجراد، وملي شبعوا قالت ليهم جراده شبعوا عليها وما قدر حد ياكلها. قال ليهم كبيرهم غادي نضربوا عليها العود، جراده مشويه ناكلوها بشويه، اللي جات في نصيبه ياكلها في ضغمه باش ما نضيعوا هاد النعمه. وملي ضربوا عليها العود جات في الولد الصغير وغي حطها فمه وردها: شحال مالحه، انا ما جحت النعمه ولكن ما قدرت على هاد اللقمه. ايوا الدراري اللي حطها فمه يميها، حتى واحد ما عرف بلي هذيك الجراده المالحه هي عاقصه السحاره. وبقات عاقصه الجراده مشويه ومرميه حتى كلاها الريح مع الايام. اما الوليدات كانوا كيغنيو من ديك الليله ملي عرفوا الحكايه: جراده مالحه فين كنتي سارحه، في جنان الصالحه اش كليتي اش شربتي، غير التفاح والنفاح والحكمه بيديك يا قاضي يا بومفتاح. ايوا مشات حكايتي من واد الواد ومن بلاد البلاد، يحكيها الجداد للصبيه والحفاد.